صينية الشعرية بالبشاميل وجبة عائلية بتكفي العيلة كلياتها، كتير سهلة ولذيذة، وهي بديل عن المعكرونة بالبشاميل. بدل ما نحط المعكرونة ونص القلوة الطويل حنحط الشعرية السريعة. السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أول شي بمقلاية على النار منحط شوية زيت ومنضيف عليها بصلتين مفرومين ناعم منقليهم حتى ياخدوا لون. بعدين منضيف عليهم 3 حصوص توم مهروس ومنقليهم شوي. وهلا منضيف عليهم نصف كيلوغرام من اللحمة المفرومة. النار بدها تكون قوية والمقلاية حامية منيح. منقلب اللحمة لحتى تستوي بالكامل. منملح حسب الرغبة. منضيف ملعقة صغيرة كزبرة يابسة وملعقة صغيرة ونص من ال7 بهارات. البهار اللي مش متوفر عندكم فيكن تحطوا أي نوع تاني بداله بتحبوه على اللحم. آخر شي منضيف عليهم 2 ل3 ملاعق كبار معجون طماطم وربع كوب من المي ومنخلطهم مع بعضهم لحتى يصيروا متجانسين بشكل كامل. تتركون على نار متوسطة دقيقة تقريبا حتى تحسوا القوام اختلط منيح. إذا احتجتوا شوية مي بتضيفوا، إذا عبالكم تضيفوا شوية معجون طماطم كمان بتضيفوا. هلأ بدنا نحضر صلصة البشاميل. بيلزملنا 5 ملاعق ونص كبار من الزبدة، بدنا ندوبهم بالطنجرة. منضيف عليهم 5 ملاعق كبار من الطحين. ملاعق الطحين ما لازم تكون مليانة، لازم تكون ممسوحة حتى ما تطلع معنا صلصة البشاميل كتير كثيفة. بدنا نضيف عليهم 5 أكواب ونص من صلصة البشاميل، بس ما منضيفهم دفعة واحدة. منضيف جزء ومنحرك شوي حتى يمتزجوا بهيدا الشكل، وبعدين منضيف الكمية الباقية. بس تقرب على الغليان منحط رشة أوريغانو ومنحط ملح حسب الرغبة. فيكن تضيفوا أي منكهات انتو عبالكن ياها للبشاميل. بعد الغليان بنتركها عدة دقايق على نار هادية. هيدا القوام يعتبر انه اسا ما صارت جاهزة عنا، بدنا اياها اسا متماسكة شوي اكتر. بس توصل لهيدا القوام نحسه ماسك شوي على الملعقة، بنفس الوقت ما بدنا اياه كتير كثيف، يعني تمام. هون منطفي. وهلا بدي حمر الشعيرية. عم بستخدم النوع يلي بيجهز عنا ب3 دقايق سلق. في أنواع بدها 5 دقايق. هيدي ممكن شوي تطلع قاسية، فبنصحكم تسلقوها قبل ما تنحط بالصينية وتفوت على الفرن. هلأ بالمقلاية منحط زيت وزبدة حسب الرغبة حتى نحمر الشعيرية. هاستخدم 350 جرام من كيس الشعيرية، هو وزنه 500 جرام، وبدنا نحمرها حتى تاخد لون ذهبي. فيكن تحطوا الشعيرية بصينية الفرن من دون تحمير، وفيكن تحمروها، وكمان عندكن خيار تالت انكم تسلقوها قبل ما تحطوها بالصينية إذا عبالكن تريحوا راسكن وخيفانين انه ما تستوي معكن او تكون من النوع السميك. هلأ بصينية الفرن هحط صلصة بشاميل بكمية منيحة تحت الشعيرية حتى تستوي عنا. منوزع طبقة من الشعيرية. هون شرط أساسي إنه الطبقة ما لازم تكون كتير سميكة. إذا كترتوا كمية الشعيرية كتير فبتصير ما بتستوي عنا. فوقها ححط خليط اللحمة المفرومة يلي عملناه ومنوزعه بالتساوي فوق الشعيرية. منوزع باقي صلصة البشاميل عليها بشكل كامل، وهيك بتكون جاهزة وما باقي علينا إلا نحط شوية جبنة على الوجه. هيك عم نعمل كيف منعمل اللازانيا نحن، أوقات ما منصل أو منحطها دغري بالصينية وهي بتاخد من الصوص وبتستوي. نفس الشي عم نعمل هون للشعيرية. مثل ما قلت لكم انتو عندكم حرية الاختيار، اما تعملوها هيك او تعطوها صلقة خفيفة قبل ما تحطوها بصينية الفرن. بالحالتين كتير بتطلع طيبة. وهلا منفوتها على الفرن درجة حرارة 180 بالرف الوسط، النار من الأسفل، لمدة 25 دقيقة. بنرجع بعدين منضوي من فوق منخليها تتحمر. وهيك أكلتنا صارت جاهزة. أكل كتير طيبة ولذيذة وتغيير شكل عن المعكرونة العادية. عم نعملها بالشعرية هون. كتير كتير بتلبق الشعرية للحمة المفرومة وللصلصة اللي عملناها، بيطلع الطعم كتير لذيذ. اللي بيحب الشعرية تضل محافظة على قوامها وما تكون كتير مهترية يعملها بهالطريقة، واللي بيحبها تكون طرية ومفلفلة كتير كتير بيصير بيسلقها قبل ما يفوتها على الفرن. يعني انتو بتصيروا بتنقوا الطريقة اللي انتو عبالكن ياها لهيدي الوصفة. مثل ما قلت قبل بالحالتين بتطلع كتير لذيذة وإن شاء الله كتير حتعجبكن. بس أهم شي إنكم ما تسمكوا طبقة الشعرية كتير حتى تطلع كلها مستوية ومنيحة. صوص البشاميل طالعة ممتازة عنا، كميتها منا منشفة أبدا. كل المكونات متجانسة مع بعضها بشكل ممتاز. وصفة كتير لذيذة وسهلة وبنصحكن كتير تجربوها. هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. إن شاء الله يكون عجبكن. صحتين وهنا.